انه بضاعة من محل لمحل. حلو حلو، بس انتم كيف جيتوا على هالمنطقة؟ أول مرة بيقولوا لي تابوت في قصد وفي جن، فأنا بتمنى عليكم انه ما تبقوا هون. هذا الوقت خلص ما بقى حدا في يجي على الشط. أما أنا غدا لثلاث ايام. واقف هون برك مشيها؟ ايه رح بشوف؟ بدي اروح والله بقى من وين بدي اروح؟ عن السبت 8:45 على ال MTV.